مصير زيزو وفتوح؟ هل هيروحوا الاهلي ولا هيروحوا السعوديه؟ وعمرو ورده ينتقل لنادي الزمالك ولا هيفضل في الدوري المغربي؟ نشوف كل ده بس بعد الانترو. Audio Jungle. Audio Jungle. بيكم في حلقه جديده من اخبار الكوره مع الاصل. وايه قصه عمرو ورده؟ نبدا بيها. اول حاجه، عمرو ورده وقع مع نادي الرجاء، مع مسؤولي نادي الرجاء، وابد واتدلع واخر جمال واخر حاجه، بس خايف ينزل مصر عشان التجنيد، او مش عارف يطلع من مصر عشان التجنيد، وبلغ المسؤولين في نادي الرجاء على هذا الامر. انا بقول معلومه هنا وافتكروها: توجد اتصالات شفهيه مع مسؤولين من نادي الزمالك للحصول على خدمات عمرو ورده واستغلال امر التجنيد ده، وان هو مش عارف يطلع من مصر، وانه اللاعب يرغب في ارتداء قميص نادي الزمالك واللعب باسم نادي الزمالك. الناس في نادي الرجاء متمسكين بيه جدا جدا جدا، بس مش عارفين يحلوا الحكايه دي ازاي يعني. وكمان هو اللاعب كان خد كل ترتيباته، واقول لك مفاجاه كبيره جدا، وكمان عشان كان ينتقل للمغرب في طياره خاصه، فكمان هم في صدمه كبيره جدا ان هو كان واحد ازاي بيرتب كل اموره انه يجي ودلوقتي مش عارف يجي. اللي بقوله لك ده مش عند حد، والله العظيم انا جايب لك معلومات مسؤولين في نادي الرجاء. وما تنساش ما تجريش الفيديو عشان هنخش في فتوح وزيزو دلوقتي. هل هيروحوا الاهلي ولا السعوديه ولا لا؟ هو دلوقتي عاوز حل ان هو يروح الرجاء المغربي، بس معلوماتي انا ان نادي الزمالك بيكلموا، يعني بتوصل معاه شفهيا، لان هم عارفين ان عنده مشكله في التجنيد والكلام ده، عاوز يقعد في مصر عشان يقضي التجنيد وكلام بهذا الشكل، وبالتالي بيتراجع عن تعاقده. هنشوف الايام اللي جايه ايه اللي هيحصل. نخش بقى في زيزو وفتوح. وتم تعيين، نيجي بقى الخبر كده على السريع: تم تعيين لجنة كروية من سيادة الوزير أشرف صبحي لقيادة نادي الزمالك الفترة القادمة. طيب سيادة الوزير دوره إيه؟ قال لك الانتخابات خلال 45 يوم من الآن. نيجي بقى في حتة الكابتن حازم إمام. طبعا دلوقتي كابتن حازم إمام خد تفرغ من اتحاد الكورة ومن مجلس النواب ومن أون سبورت للتحليل في قنوات SSC الرياضية السعودية، فبكده مش هيقدر يمسك منصب في نادي الزمالك الفترة القادمة، لأن هو خد تفرغ من كل حاجة عشان ينتقل ل SSC، قناة SSC السعودية التي حاصلة على حقوق كأس عالم للأندية اللي الأهلي هيشارك فيه، وحاصلة على حقوق الدوري السعودي. طيب ننتقل للجزئية التانية. الأول بس أقول لك لايك وشير واشتراك في القناة. لا كل الناس اللي بتتفرج علينا دلوقتي يضربوا اللايك على الفيديو، معلش يعني انتوا حبايبي وعيلتي، عيلة أخبار الكل في كل مكان. كل الناس اللي معانا الطيبة والعدد الكبير اللي معانا ده، مش بسم الله ما شاء الله تبارك الله، يضرب اللايك. يلا ننتقل للجزئية التانية حبايب قلبي. يلا بينا نشوف مستقبل أحمد فتوح، مستقبل الكابتن أحمد مصطفى السيد زيزو، النجم الكبير اللي هتختاره لجنة الكرة النهاردة. هيتم الإعلان على اسمه، أنا عارف الاسم بس اختاروني ما اقولش. النجم الكبير اللي هيمسك الزمالك، فهو اللي فيما يخص زيزو بقى وأحمد فتوح هنقول لكم دلوقتي، ومحمد صبحي معاهم كمان. تتجه النية، أنا بقول لك معلومة من الزمالك، تتجه النية الإبقاء على زيزو في نادي الزمالك، والكلام ده مش هيحصل. هم عاوزين يقولوا لك زيزو ان هو يقعد في نادي الزمالك ويبقى في نادي الزمالك، بس مش هيحصل الكلام ده. ليه؟ لان الرقم اللي جاي من ورا اللاعب احمد السيد زيزو رقم خيالي، هيفك ازمات كتيره في نادي الزمالك، هيحل ازمات النادي بالكامل. محمد صبحي واحمد فتوح في نية لتجديد عقدهم في نادي الزمالك، ده الجديد اللي محدش هيعرفه. خد خبر كده على السريع معانا: فيتوريا يستقر على استدعاء 6 لاعبين من نادي الاهلي لمعسكر سبتمبر. احنا بنقوله لك في الفيديو القادم ان شاء الله، بس انتوا حفزوني باللايك كده عشان اعمل لكم فيديوهات كتير الفتره القادمه. وهيجي لحظه لاحمد مصطفى زيزو انه هيرحل من نادي الزمالك برقم خيالي: 7 مليون دولار، 8 مليون دولار، 9 مليون دولار، ما تعرفش بقى، لسه ما استقروش عليه، بس هيرحل. لكن دوت اللي هيبقى فيما يخص زيزو واحمد فتوح ومحمد صبحي. بكده يكون وصلنا لاخر نقطه في الفيديو، يا بخت اللي وصل معانا للنقطه دي. وكده نكون خلصنا الفيديو، والله لو لا ستر الله ما كانش حد فيكم اتفرج عليه من كثرة المعاصي والذنوب. اللهم لا تتركني الضلال ورهيني راحة الضمير حتى استطيع ان انام. وصلوا على النبي قبل ما تقفلوا الفيديو، ودمتم في امان الله، واشوفكم على خير الفيديو الجاي.